كما قالت لك شباب ما شباب كحله زدق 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 حمبو. نتايا سي مراد كنت زدق زدق حمبو. الشيخ بنيطو خويا، السلام عليكم. روطانا بارولي معكم خوتي يا خوتي. نا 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 تعجبوش تكونوا غاية. Bon، انا راني مريض، راني مقريبي، تشوف راني غير نفنف بنيفي و la voix تاعي خانه وكاع وين كحكح. دعوا لي ربي يشافيني، يشافي مرضى المسلمين اجمعين. دعوا لي كاع في commentaire ربي يشافي، الله يفتح عليكم. Pardon، سمحوا لي خوتي. المهم هاد الخطرة جينا نهضروا على الفيديو ديال ضجه الفضايح وتباديل تاع مراد بوعكاز. انت راك شوف، انت انسان بروحك كنت تحوس غير على الفضايح، كنت دير واحد الصوالح تاع فضايح باش تشيع. ربي جاب لك فضيحة باتم معنى الكلمة، parce que انت زعقت بالدين بزاف. شوف غادي قبل ما نهضروا على الفيديو هذاك اللي راه تبهديله، غادي نشوفوا هذا الفيديو اللي هضر فيه هو. تفرجوا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا سمعوني غاية اش غادي نقول لكم. هذه اللي راهي في الصورة، bon، مغطي عينيها باش تعرفوا قيمة الرجال وكيفاش يقيموا النساء. وانا قلت لكم بلي عمري ما هدرت في وحدة كنت متزوج بها. ودي هضر اختينا هذيك زعما تحية الاسلام، و déjà اللحية خففتها، قلت انا رديتها انا. هذا الفيديو ثاني هذاك اللحية كيما راه زعما ما بطيتش خويا، ما بطيتش. هضرنا نيشان زرع ينبت خطينا نتاع هذه تشوف فيها انا نشوفو في الشيره وهي شبيته وانت ما تعطاش في النساء وكملنا نيشان شنو بتحوس توصلنا هضرت. وانا قلت لكم بلي عمري ما هدرت في وحده كنت متزوج بها. متزوج بها. هذه الاخت هذه هذه متزوج بها، عاود كتقول وصلنا يعني العائلة تاعي يتكلموا مع العائلة تاعها والاخر ومنا ومن لهيه. ماشي مرتب. المهم انا حطيت التصويره الفيديو تاعها. غادي يخرج فيديو في الليل. اي فيديو يخرج كي زعما نقول لك الفيديو بلي اللي هضر عليه زعما مراد عندك هكا شرايين لما حنا كي دير فيديو. كما نقولوا حنا انت راجل. قالت لي غادي نحط الفيديو تاعك. علاش؟ لانها طلبت مني شحال 6000 اورو. قيمتها فيديو زعما محتوى تاع الفيديو الى ماذا يرمز؟ غير قلنا à peu près باش نعرف باش نوجدوا رواحنا لهذا الفيديو غادي يخرج. لكن الحمد لله لا غادي توري حاجة تاع واحد اللي هضرتي مع عائلة تاعه وخطبوك ووصلنا كاع صاي باش نتزوجوا، وهذه راهي قديمة. المهم معليش ولا علينا. المهم انا خوتي اي فيديو تشوفوه والناس تتكلم وتقول باللي مراد وشفناه ويدير في حاجة ماشي مليحة ولا، انا بشر وانا انسان، وهاد المراة نويتها حلال، نويتها مرتي، وربي راه شاهد والعائلة تاعي راهم شاهدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صح السي مراد فهم روحك دروك. ها والله نقول لك السي مراد، مراد الراقي ولا مراد دجاجه، مراد دجاجه ما درتش هذه سنده، ولا مراد فيديو كارثة والله. كيما قال لك حميد وكنت صاحبي، قال لك كنت باكي تني الكوموندو، خرج داك الزين تني الكوموندو طلعه في اليوتيوب تاع تشوف قداس لسانه. شوف ها الناس اللي ما فهمتش دوك نفهمكم. هو راه جاي يقول لكم باللي يا خوتي، غادي نترجمها لكم باللغة تاعنا تاع الشارع. يا خوتي السياسة في الليل كاين وحده بيطلق لي فيديو تاعي اللي كيسموه على بالك انا كنت كمان كلاشي نقول بنيطو، نطلق هذه تاع بنيطو، كنت طلقها في ذاك خو شاب جالي نقول لها الشاب بنيطو، كنت هربت لي وين نحطها؟ الشيخ مراد بنيطو. دروك شغل قدرت وين مولاهاش شكون صايب تاعي هذاك السيد غادي نقول له، يقول له انت الشيخ مراد بنيطو كي راك. المهم خوتي نفهم معاكم، هذا خرجنا في فيديو بغا يقول لكم باللي غادي يخرج فيديو تاعي تبهديله ومنا وحده شيره مكابتيريتنا ندير صبالح ما تنخلعوش. هذه هي اللي بغا يوصلها لكم. شنو هو كي شغل بغا يوصلنا باللي هذه الشيره انا كنت هاضر مع دارهم كاع، تسمى انت كشيخ ونسمعوا لك وندو نصايح من عندك. انا ما نسمعش نعرف انت كي داير، à part الشيخ فركو، الشيخ فركو صلاح فوزان وكاع هذوك من تاع واحد. انا انت كاع ماشي شيخ وماشي راقي وما تكذبش على غاشي. زعما هو بغى يوصلكم message باللي زعما انت النصيحة منك باللي اللي يخطب امراة هي normal يخربشها معاها ياك. يا صاحبي النيشان النفاق كي داير غادي نفهم كاع حاجة. شو نتايا ربي بغى يفتحك زعما من تاعي، نقول لك علاه. تحسبونه هين وهو عند الله عظيم. تحياتك وتحوسي على الفضايح. الى فضايح. ها خرج مع دي ورده، ها خطره منا، ها خطره مع الاخرين، ها خطره مع les chanteurs، كل خطره مع واحد، كل خطره فضيحه. خطره في فيديو كتسلم على وحده شغل تبهدايل، خطره تقول لهم انا تعقن كل خطره. شغل انت هذا صوت دير exprès باش دير le buzz، خاطر بهدلناك نهار ورده، عاود وليت موراها ودرت فيديو، فهمني؟ وانت demandé ت مني باش انا ن supprimer، زيفط لي ثلاث بنات نقول لك شكون هما. وليد quartier نتاع له صاحبي وخويا عبدو بليغو تاني خويا وصاحبي، وتاني مصفارة خويا وصاحبي. بعث لي هادو ثلاثة تاني parce que تعرف بلي انا نحشم من هادو. قالوا لي روطانا معليش، كانوا غالطين فيكم تاني، روطانا فيديو انا نتوما خوتي، بصح انا ما نديرش الوجه في هاد الصوالح، ما ن supprimer ش فيديو وما ن supprimer حتى هذاك. شو قلت لي؟ غادي نشكي وتروح شكي، ودرت لي حمله تشويه وهضرت فيه، قلت لهم لي روطانا باش تخرج من الحبس خلص خلص. لا نيشان انا في كيسموني باش تخلص تخرج من الحبس. قال انا براءه تامه، ما قال عندي والو، والسيد ما عندي معاه لا les appels لا والو. تسمى هذه الهضرة قادر غادي نباصيك بها. تما انت تهمت العدالة الجزائريه، الحمد لله كاين عدالة الهيه عطاتني حقي، وعداله الجزائرية كون ما عطاونيش حقي تنخلع. انا عطاني فيديو ما عطاونيش حقي. المهم خلينا هذا ال sujet منه. درت لي حمله تشويه وعندي les preuves، donc بعد نجبدهم لك، كلشي راني حاطه، parce que انت انا كي دخلت للسبيطار انت استشفيت فيا، حاسبني غادي نطلقك، ما نطلقكش. انايا شو انا راجع لك في حاجه، انت درت لي حمله تشويه، انا شفت فيديو تاعك اللي تهضر عليه انت راه يدور، بصح عندك انا كي راجل ما بقاش نحط هاد الصوالح. ومن هذا المنبر ندعو كاع الناس اللي عندهم ما يبارطاجوش تاع الجير خوتي، اقسم بالله، parce que حنا انا من الناس اللي ما نبغيش ان تشيع فاحشه، انا انسان فاميلي نكره هاد الصوالح، فالتبهديله درتها. المهم انت يا كنت تحوس على الفضايح، ربي جاب لك فضيحة تاع نيشان تاع باش الناس ما تزيدش تثق فيك. انت تراقي الغاشي وانت في التليفون ديال كارثة ربك، استغفر الله يا ربي، تبهديله. انا عرفتك كاع، انا ما شو والله وديرها اي واحد ما نخلعش، نسموها نفس ونسموها اي واحد مني وروح، parce que حنا ما تاجرناش بالدين. بصح انت لا تاجرت بالدين تاعك، انت تاجرت بالدين غاية لاباس، انت قاعد dépasser تخلص الدراهم باش ترقي للناس. ها ربي فتحك، تبهدل، راك مبهدل، طشي راك مبهدل، راك مبهدل. ربي جاب لك واحدة طم، جابت لك رجال. اي زعما خرجنا في فيديو قلنا ما تخلعوش، انا كنت نبق زبق ربق دبق زبق ربق ربق. هذه هي كما قلت لك الشباب فيما شباك، حنا زدق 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 حمبو. نتايا سي مراد كنت زدق زدق حمبو. الشيخ بن يطو خويا، ها لا ما تجيش تحكك على السي بالعيمش اسامة المدعو روطانا بارولي، parce que نود فاميليا صاي. ها هي حنا عائلة محافظه، انا بما ادين في مسجد العيا لهنا تقسي عليا تنخلع. انت انسان مخروض، انت من بكري هذاك الشيخ ادم ورواح، انت بلادك كشفتهم في l'Europe، فضحتهم، عاود تولي تشكم هنا، عاود ما فهمناش اش راك دير. هذه الصورة كاع ماشي تاعك، انت بلادك درت عليها. المهم من هذا المنبر نقول لك روح هذيك اللحية والبس لاكوستي راك تلبسه وعيش كيما حنا. ها انا ما نقطع على روحي لحية، مور نلعب اللي غادي نسقد نيشان نطلقها لحية، اخطئ واصيب وما نلقيش للناس وما نكذبش على الناس. انت انسان فتحك ربي صاي. الخطرة الجاية هذا رب، خاطر هذه قضية انا كي كراشي ذاك العام ما قضيتش قضية شخصية، parce que انت استشفيت انا كنت مريض ما ديتهاش فيك، قضية كلاشيتك parce que قضية دينية، انت بهدلت بالدين. قاعد يشوفوا في بلي انت ان شيخ راقي مرقي، ودار الدور عوض الشارلوماتي ورقيت لها ودرت لها، ربي جاب لك رزق. حل عينك ولي طريق ربي صاي. هذه هي راك مبهدل. بعد انا فيديو خلعت بزاف ناس كان عندهم ما ونعاود لكم ندعو من الناس اللي راه عندهم داك الفيديو تاع التبهديله تاعه ما يبارطاجوش. اقسم بالله خوتي سعفوني من نصيحة من عندي انا اللي راه عندي supprimer، ما تبارطاجوش parce que ما رانا خاصنا فضايح وتبهديل، خاطر بهدلتنا غير الجوارينا ما يضحكوا علينا هنا مغاربة وتوانسه وزيد بهدلنا وصاي. يقول لك عندك الشيخ تاعهم تاع الدين عندك شادي تبهدل، ما يبعث لك ربي راك مبهدل. هي السلام عليكم.